عبد العزيز السيد رئيس شعبة الدواجن. دكتور عبد العزيز، ازي حضرتك؟ اهلا بيك استاذ سعيد، اهلا بحضرتك الساده المشاهدين. طمنا عليك الاول. الحمد لله والله، انت حضرتك عامل ايه؟ كويس؟ انا كويس الحمد لله، كل سنه وحضرتك طيب. انت بالصحه والسلامه. اخبار الفراخ يا فندم؟ عايز بس اقول لك حاجه بالنسبه للاسعار. احنا المشكله الاساسيه والرئيسيه، وانت عارف الكلام ده كله بنتكلمه، ان الحلقات الوسيطه الدواجن بالمزارع، الدواجن في المزرعه ب 20 جنيه 21 جنيه في المزرعه. فطبعا عشان تصل 29 ده كلام غالي جدا، واحنا قلنا ان احنا دائما وابدا بنضع اسعار استرشاديه لموضوع التداول. احنا قلنا ان في المزرعه ب 20 المفروض 24 25 اقصى حد. لو هي ب 21 يبقى المفروض 25 26 اقصى حد، لكن هو الكلام ده طبعا فيه مبالغه بالنسبه للاسعار 29 جنيه. طب هو دكتور عبد العزيز، اللي هو راجل صاحب المزرعه بيكسب في الكيلو تقريبا قد ايه؟ تقريبا يعني في ظل الظروف اللي احنا فيها دلوقتي. في ظل النهارده صاحب المزرعه ما بيكسبش. يعني حتى لو بيكسب جنيه مثلا 2 جنيه مثلا من المفترض، لكن هو النهارده لما يكون العلب ب 7200 العلب 7200 والفراخ النهارده تتباع بسعر 20 21، الراجل اللي شغال كويس جدا في ظل الظروف اللي احنا بنمر بيها، في ظل الموجه البرد اللي بتمر بمصر والموجه العصر والكلام ده، الرياح المنتشره ده من الممكن ان تؤدي الى انتشار الامراض والاوبئه. كنا احنا طلعنا تصريح من يومين ان احنا لابد ان احنا نقول لكل المربين ياخدوا بالهم وياخدوا احتياطاتهم عشان عدم انتقال الامراض والاوبئه الى مزارعهم، بالاخص ان المزارع المتواجده هي الغالبيه العظمى مزارع كلها اوبن، وده تقدر تنتقل الامراض اليها سريعا جدا. لكن انا بقول لحضرتك في ظل الظروف دي النهارده المربين ما بتكسبش وعندهم نسبه ناتج وفي مشاكل، وكمان صغار المربين مشاكل طبعا. وكمان صغار المربين دلوقتي، انا عندي ناس عندنا في الدايره صغار مربين قال لك احنا بطلنا، يعني اللي كان بيعمل كام فرخه ولا بتاع لك احنا بطلنا في ظل الاسعار الغاليه دي. طبعا لان بقول لحضرتك 7200 انا عارف. يا نهار اسود. والنهارده بتباع الفراخ ب 19 20 21، والناس بتتكلم على تداول الدواجن الحيه لما بنتكلم على القانون. يا سيدي الفاضل، ما احنا عايزين، عشان كده احنا عمالين نتكلم يا دكتور سعيد، يجب ان يتم عمل بورصه تستطيع ان تضع السعر المناسب حسب التكلفه الفعليه للمنتج، والكلام ده عمالين نتكلم عليه. اذا ما كانش يبقى عندك بورصه فيها ناس متخصصه تستطيع ان تقوم بوضع تسعيره جيده بالحساب من خلال الاليات المتواجده، عشان الراجل المربي الصغير ده اللي طفحان الدم اللي عنده 5000 ولا 2000 ولا 3 ولا 10 اقصى حد صغير، المفروض يكون عنده سعر مناسب جدا للانتاج. النهارده التدفئه، قول لي حضرتك بتتكلم قد ايه تدفئه النهارده؟ العنبر الصغير اللي ملوش لازمه يخش له 60000 جنيه تدفئه في ظل الظروف اللي احنا بنمر بيها. انا عندي مناطق في جمهوريه مصر العربيه في المنزله والبحيره والحتت دي كلها درجه حراره صفر. صح طبعا. منتخب بالمره، فاحنا بنتكلم ان الحلقات الوسيطه هي الوحيده التي تقوم بالمكسب، اما المربي والمستهلك هم اللي بيشيلوا المنظومه كلها. طب احنا مش عندنا بورصه دواجن في القليوبيه تقريبا او حاجه زي كده؟ لا تعمل ليه بقى يا فندم؟ ما تعملش، ما هو المفروض انت عندك البورصه دي اللي عملها محافظ القليوبيه السابق، كان عاملها علشان تدخل مدخلات لمحافظه القليوبيه، لكن البورصه المفروض لها دور ايجابي عندها مثلا داتا بيز على كل المعلومات، دخول قد ايه، بيخرج قد ايه، تكلفه قد ايه، ابصر كل الكلام ده كانش موجود. كان مجموعه من السماسره متواجدين بيوقفوا العربيه بياخدوا منها 100 جنيه، عربيه كبيره، عربيه صغيره 50 جنيه وهكذا. لكن انا عايز بورصه حقيقيه، بورصه بجد بقى، عارفه اللي داخل واللي طالع والسعر. طب امال يا دكتور بتاع اللي في شارع 4 اللي هو منع تداول الطيور الحيه ده، لما يحصل اسعار الفراخ هتبقى شكلها ايه؟ هقول لحضرتك حاجه، ما انا بقول لك الناس بتتكلم على منع التداول. طب النهارده ما هو اليات السوق الحر اللي موجوده عندنا، هل النهارده حد يقدر يتكلم المربي بيخسر؟ والفراخ من قيمه اسبوعين كانت ب 19 جنيه والراجل بيخسر 2 جنيه و3 جنيه، هل حد اتكلم وقال يا جماعه ده في غلل، في مشكله؟ لا، موضوع قانون للتطبيق، قانون التشريع ده كلام ملوش، ده موضوع تنظيمي بحت، الهدف منه الحفاظ على الصحه العامه والبيئه، لكن موضوع تنظيمي. لكن انا بقول لحضرتك عشان ننظم صح يبقى انا عايز بورصه، يبقى انا بحافظ على حق المربي وايضا على حق المواطن المستهلك النهائي. اما اذا احنا بدنا سيبناها باليات السوق الحر، وانا من الناس اللي ما بتحبش اليات السوق الحر،
ليه؟ انا عاوز تكلفه فعليه للمنتج مع هامش ربح للراجل عشان يستمر في المنظومه. اما ان انا اسيبها لآلات العرض والطلب، ما احنا آلات العرض والطلب فراخ ب 19 جنيه و20 جنيه والراجل بيخسر، ما حدش يقدر يتكلم. لكن لو بورصه مظبوطه بتديني السعر بيطلع تمام، مفيش حاجه يطلع من المنظومه وهتزود الطاقه الانتاجيه. طيب برضه ما جاوبتنيش، لما يتمنع تداول الفراخ الحيه هتزيد السعر ولا هيقل؟ شهر 4 لن بص حضرتك، لن يحدث زياده سعر، بل سيحدث انضباط للسعر. هقول لحضرتك ازاي؟ احنا بنتكلم دلوقتي كلنا بنقول ان الحلقات الوسيطه، المشاكل المتواجده. لما كل الدواجن بتطلع من المجازن مذبوحه ومكيسه ومعبأه، مفيش تعمل في الاسعار. انا السعر انا بجيبه من البورصه ب 19 ب 20 ب 21، دخل المخزن بيطلع كله بسعر واحد. نعم. لكن النهارده انا بقول انا باخد، انا عند الدكتور سعيد محل بيبيع النهارده ب 25، عبد العزيز عنده محل بيبيع ب 28، ودي مشكله المتواجده ما حدش عارف يظبطها. في ظل انا سوق حر مفيش عندي قانون. صح. طيب هو انا لفت نعم. طب هو لفت نظري حاجه، سعر كيلو البانيه 70 جنيه و30 جنيه للساسو. انا عايز بس اعرف الساسو ده يعني ايه بعد اذنك يا عبد العزيز بيه. طيب الساسو هي الفراخ البلدي المشعر، مش البلدي الحر. في بلدي حر في بلدي مشعر. البلدي المشعر ده نوع من انواع البلدي، دي فراخ بتتباع ب 30 و32 ايضا. نعم ب 32. لكن انا بتكلم عن البانيه. البانيه النهارده لما اجي اقول ان الفراخ بتتباع في المزرعه ب 21 يعني اديها 2 جنيه 23، اضرب في 2.6 من 10 يا استاذ سعيد. نعم. زائد 2 بيأدي في 2 يبقى دي 46، لو 23 46 ولو 6 2 في 6 ب 12 يبقى حوالي ايه 58 60 اقصى حد. اللي خلاها 70 تصل ل 70. صعب قوي، كتير قوي 70 على فرخه. انا بقول لك الحلقات الوسيطه فيها مشكله وانت ما تقدرش تظبطها لان ما عندكش قانون، حتى الجهات الرقابيه مش قادره تظبطها. لكن احنا لو احنا قلنا ان احنا، والكلام ده كلمناه مره انا وحضرتك قبل كده، وقلنا لو انا بقول السعر الاسترشادي والجهات الرقابيه تاخذ بهذا السعر، اعمل انضباط للسوق المصري، احافظ على حق المواطن ان ما حدش يستغله. ده اللي احنا بنسعى اليه حاليا. طب اسعار العلف اللي انت قلت لي عليها ب 7200 دي ما فيهاش حل برضه يا فندم، ولا دي عشان سعر الدولار، ولا ده برضه التاجر هو اللي بيقلل؟ لا هو انا ده من ضمن الحاجات. يمكن احنا في لجنه تبع السلة الغذائيه احنا بنقول ان احنا عندنا احتياط استراتيجي يصل ربما من 6 اشهر 7 اشهر ذره صفراء. ايه اللي يخلي الذره تصل 3900 جنيه؟ ده برضك مشكله. دي رقابه منين؟ ليه؟ انا عندي احتياط استراتيجي موجود بقالي 6 اشهر. هتقول لي ان السوق العالمي والدولار والكلام ده كله، طب ما انت عندك 6 اشهر ما بتتحاسبش ليه؟ صح. برضك عاوز رقابه شديده وصارمه على النقطه دي. انا مش عاوز حد يستغل المواطن ولا يستغل الراجل المربي. ما ينفعش ان انا يكون عندي احتياط استراتيجي من ذره جايبه من 6 اشهر والذره مثلا كان ب 3000 تبيع ب 3900 هو عندك. طب ليه؟ على اي اساس؟ مفيش اي تغير في السوق العالمي. ده اللي احنا عاوزين، الرقابه الصارمه في كل الجهات التي تخص الغذاء. مهم جدا ان احنا نحافظ على المواطن، مهم جدا ان انا احافظ على الراجل المنتج الصغير عشان ما يخرجش من المنظومه يبقى عندي شحيه يرفع الاسعار. ده مهم جدا عشان نشوفه. طب ليه البيض يا فندم برضه اسعاره غليت؟ بيقول لك كرتونه البيض ب 36 و37 و40 في بعض الاحيان. لا اقول لحضرتك حاجه، البيض ما غليش. البيض النهارده ب 32 جنيه ونص في المزرعه، بقاله اكثر من حوالي 21 يوم ثابت عند السعر دوت. البيض في المزرعه حاجه وانا مش هروح المزرعه يا دكتور. انا حضرتك اهو انا بقول لك ب 32 ونص يتباع ب 36 37. ده سعر كويس. ده كلام ده ممتاز كويس وشويه مش ما فيهوش. طيب بشكرك الدكتور عبد العزيز السيد رئيس شعبة الثروة والتجارة بالغرفة التجارية، شكرا جزيلا. يعني الفراخ غليت والسمك غالي والعيشة بقت ربنا يستر علينا منها. يعني معلش كل حاجة تتظبط.